ضيوف الرحمن. الكون يشهد خفق أفئدة الحجيج، عند المشاعر بالمشاعر ترشف الألق البهيج، وتظل تسبح في المدى في النور في عبق الأريج. والتلبية يا كون ما أحلى نشيد التلبية، رجع صداها في الوجود مدوية، لبيك يا رب الحجيج. هذا الشعار نشيدهم والأغنية، ولربما مزج النشيد مع النشيد، والعين تذرف بالدموع الهامية كي تغسل المهج التي كانت مرضخة بوحد المعصية، كي تطفئ اللهب المؤجج في النفوس إذا تهيج، كي تطفئ اللهب المؤجج في النفوس إذا تهيج، كي تسقي العبرات صحراء القلوب الصاجية ريا فتخضر المشاعر بالتقى مثل المروج. في زحمة الحجاج تهفو الروح تزدحم المنى شوقا لرب العرش ذي الوصل المحبب والوشيق. ما أعذب الصوت الندي يجيء من ذاك الضجيج ولا ضجيج، شعثا وغبرا قد غدوا ولباسهم بالعز محبوك النسيج. غشيتهم اليوم السكينة وحدهم، أما سواهم صار في أمر مريج. بضيافة الرحمن في عرفات قد حشدوا القلوب ونفذوا أسمى اعتصام، كي يغفر المولى لهم كي يبلغوا أعلى مقام ويحققوا نيل المرام. يا أيها الحاج ابتسم من بعد حزنك والبكاء، ها أنت دمعك في مقام الخوف مقرون ببسمات الرجاء به مزيج. ها أنت تولد كي تحلق في فضاءات الطهارة والنقاء، تسمو على الأفلاك تغبطك الكواكب والبروج. بضيافة الرحمن أنسك في رضاه، سعادة ترويك مذ كان الولوج. فبقربه سبحانه وصل لمن عشق الجلال لدى رضاه، لأنه الوصف الوشيج